بده اياه يفكسني بس مش عم يرضى. شو السبب اللي ما بيخليه يطلع من فوق؟ ما بعرف، بس بدي اعرف انا. مش راضي يطلع يا زلمه، مع اني عم يكبس ال V. صار له ساعة مكمبر، لا بيبش ولا بيسوي شيء. هذا وين راح؟ ما كان شايفني حرامات. فينا نطلع من هون بس. هاي صاروا ساعة عم يضرب علي. ابلع. وين البقية؟ What? كفو علي وحش ما برحم. شو عم بيصير؟ الو هذا كان مكمبر هناك، شو عم بيصير؟ Bro خلص والله خلص. لا مش نفسه غيره. لا أنا نفسه غيره ما بعرف. شو راح يسوي؟ والله حسيت بال Kar، انا فكرته راح يزت nade بالاول، قلت لا Kar مستحيل. استفدت صرت اضرب بالحجر. شو عيوش؟ تعال شو؟ لا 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 يا كبير، لا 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 لا. عم مسوي لوج. الو بيك. bro شو عم بيصير؟ الو مكمرين سي bro. على حظه يا زلمة، مسخرة على حظه يا زلمة. خلاص خلاص قرفتها. موت bot. ليه ما مكبر هون هذا؟ جابني low HP ال bot. في حدا وراي؟ كله معاه celebrate. شو اللي عم يصير؟ شو هال game؟ شو عم يسوي هدول عندي هون؟ يلا هلا ارجعوا لوبي. محمد شو سويت فيه لطيف؟ اوف لو هو متأخر ما بعرف. يلا موت خلصنا بقى. Oops. العمل شلون شفته انا؟ هلا وولف، يا هلا يا وولف، انت يا ضبع يا اسد.